الرجيم. سبحان الله سبحان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
والأرض والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. آمنت بالله